وصحاب انتوما اللي راكم دايرين هذا الفتنة في ال live، واللي راكم دايرين هذا الشمل في ال live، واللي راكم دايرين هذا الكذب في ال live، واللي راكم دايرين هذا الدعايات في ال live، اللي باه انه ما طاحتش، اللي باه انه ما طاحتش، اللي باه انه ما طاحتش. قال يا ربي، قال يا ربي كرمنا بانه الشابة تطيح علينا. قال يا ربي كرمنا بالهذا الخير يطيح علينا. قال يا ربي كرمنا بالهذا الخير يطيح علينا. انتم اللي راكم جايين عاصين والديكم، اللي راكم جايين عاصين والديكم. Normalement au moins ادعوا لانه طيح، au moins واحد يدعي لانه طيح، au moins واحد يدعي بدعوة الخير، au moins واحد يدعي يفتح ربي انه طيح. انتم داخلينها غير فلان وقال، فلان وقال، فلان وقال، فلان وقال، فلان قال، فلان ما قالش، فلان راه يكذب، فلان ما راهش يكذب، فلان دار، فلان ما دارش، فلان دار، فلان ما دارش. انتم اللي اصحاب الفتنه، اللي راكم دايرين هذه الفتنة في ال live، وهذا اللي راكم دايرين هذا التكره بين الناس والظلم بين الناس، الفتنة بين الناس والدعايات بين الناس والشمل بين الناس والكذب بين الناس. ما يخرجش عليكم، ما يخرجش عليكم لا اليوم ولا غدوه. Normalement واحد يدعي بدعوة الخير، قال انه طيح، قال ادعونا لانه طيح، قال ادعوا لنا ذيك الطيح، قال ادعوا لنا لانه طيح، قال ادعوا لنا بالبرد، قال ادعوا لنا بالشتاء، قال ادعوا لنا بالامطار شابه، قال ادعوا لنا بالنو شابه.